وعليكم ورحمة الله وبركاته. ورشة ابو تحسين الهندسية، سنتافي 16. كم مرة انطفت عندك عمي السيارة؟ مرتين. مرتين. شنو السبب؟ والله تعال هنا من القاعدة مال الفيوزات. شنو السبب؟ السبب من هذا. هذا السبب، شوف هذا. هذا الفيوز. هذا الفيوز، اعطيني القاعدة خل اراويك اياه. هذا الفيوز مال من؟ مال هذا ال feed pump. هاي القاعدة ال feed pump، هذا ال feed pump اللي هو هذا الفيوز نفسه. اشر عليه الولد. كم مرة طق عندك؟ مرتين. مرتين. الحمد لله على سلامتك عمي. هسه راح نفتح ال feed pump ونوافيكم تصليح مالنا لحد ما نكمله ونشوف شو ال feed pump، اما نصور لكم العطل مالته. هذا feed pump مال سنتافي، فتحناه. اول عله لقينا هاي الفلتر مطموم، مطموم كلش نهائيا. هذا على الضوء، شوف قبالي هذا الضوء، راح اراويكم. تعال والله اركان شوي صور بها. هذا ال feed pump، هذا الفلتر ماله، هذا الفلتر مال سنتافي، وهذا فلتر. شوف شو يكون الفرق. هذا بالضوء ماله، هذا مطموم. هذا هو العطل. هسه راح نحطه على الضغط ماله ونشوف الامبيريه مالته. هذا حطيناه على الجهاز، راح نشوف الضغط ماله مال الامبيريه. هاي الامبيريه، هذا على الفارغ 7 امبير. راح نعطيه ضغط ويقدر راح يصعد، صعد 8 امبير، وبالسياره يصعد ازيد. يحمى هذا يحمى ال feed pump، جاي يحمى الفيوز اللي طلعناه من الساعة 7. بالاضافة لذلك قلنا هو الفلتر ماله. طفي حيدر. طلع الفلتر ماله. شوف فلتر هذا، الفلتر ماله، هذا فلتره، هذا فلترة وسخ بياخذ تيار عالي. السبب مال سنتافي هاي اللي فحصناها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هسه بدنا feed pump مال سنتافي، راح نشوف الامبيرية مالته. هسه على الفارغ، هذاك كان ياخذ 6 تقريبا 7. هسه هذا على الفارغ، على الفارغ ياخذ 3 امبير. هاي 3 امبير. نعطيه ضغط حيدر، صار 5 امبير ويا الضغط العالي، 5 امبير ويا الضغط العالي. هذا شغله. هسه ايش قد بقى عندنا بالفيوز؟ الفيوز ماله 15، عندنا 10 امبير. هسه تمام، هسه لا يحمى ولا كل شيء. بدلنا له feed pump ماله الاصلي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هاي سنتافي 16.